ما فيه جزائري ما يقدرش المولودية، لأن أولا مرتبطة بالثورة. مبروك المئوية، وإن شاء الله من انتصار إلى انتصار أكثر. أنا قررت باش نخلي لهم الملعب نتاع دويرة، نخليه تحت تسيير. وهذه أجمل هدية. مبروك عليهم ويستاهلوا.